السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشرح لك أهم حاجة في البرنامج تشارلز، عشان في ناس كتير عندها مشاكل أوي في البرنامج ده متعرفش تستخدمه لحد النهاردة. فإن شاء الله هقول لك الحتة اللي ناس كتيرة بتقع فيها مع البرنامج ده. بعد ما تسطب الجافا وبعد كده تسطب البرنامج بتفتحه عادي جدا، بيبقى المنظر ده. الناس بتشتكي لما انت مثلا ما بيجيبش معاك البريك بوينت، او ما بيجيبلكش السهم الاحمر، او ما يجيبلكش ايديت ريكويست او الحاجات ديت. فالناس تقول لك آه، البرنامج مش شغال معايا، البرنامج فيه حاجه غلط، الجهاز فيه حاجه غلط. لا، انا هقول لك دلوقتي ان شاء الله تعمل ايه. آه، اول حاجه انت تفتح البرنامج عادي جدا، بتشيل كل الكلام اللي هنا ده بالسله. بعد كده بترفرش المزرعه بتاعتك. ترفرش المزرعه بتاعتك. لما ترفرش المزرعه دي على البرنامج هتلاقي طلع لك فولدر اسمه فارم، اللي احنا شايفينه مع بعض ده. الفولدر اللي اسمه فارم ده طبعا انت شايفه اهو. تقف عنده على علامة الزائد اللي جنبه. أول ما تقف عليه وهو بيرفرش هتلاقي طلع لك كلمة جيت أواي. شايف كلمة جيت أواي دي؟ كلمة جيت أواي دي تقف عليها، كليك يمين، تنزل على كلمة بريك بوينت. كلمة بريك بوينت دي لازم تعلم عليها علامة صح. علمت عليها علامة صح خلاص، تأكد انت معلم عليها علامة صح كده. خلاص بترجع بتشيل البريك بوينت. بتشيل البريك بوينت من هنا. شايف علامة الشكل الثلاثي الأحمر ده؟ دي تفك البريك بوينت، ودي اللي بتشيله. الحوار ده بنعمله كل ما نيجي ننزل نسخة بس للجهاز. في ناس تانية كل شوية بتخش تشيله وتفكه. لأ، أنا عايزك تعملها مرة واحدة بس، وبعد كده تشتغل من الأحمر ده. لما تحب تفكه بتك على الأحمر هنا، لما تحب تشيله بتك على الأحمر هنا. طيب هعرف ازاي أنا مفعله أو مش مفعله؟ تحت هنا في كلمة واحدة. شايف تحت هنا في كلمة واحدة بس. لما انت تبقى مفعله، هفعله دلوقتي اهو. هتلاقي عندك ظهر كلمة بريك بوينت. كلمة بريك بوينت ظهرت تحت اهي، يبقى انت كده مفعله. أول ما تشيل التفعيل تلاقي كلمة بريك بوينت اللي تحت اختفت. لما أحطها تاني عليها اتعلمت. طبعا هي كده متعلمة على البريك بوينت، على الجيت واي بتاعت المزرعة السعيدة كلها. لو أنا أول ما أجي مثلا نعمل اختبار، أنا كده معلم على البريك بوينت أهو. لو جيت مثلا أزرع زرعة، الاقي البرنامج طلع لي البريك بوينت عادي جدا. ناس كتير كانت بتشتكي من الحتة دي. ادي البريك بوينت طلع. بتخش عادي زي الشرح زي ما انا قايل لك. ما فيهاش اي مشكله خالص. بتخش على ام اف جت معاك اهي. تخش على الكومنت تغير الكود اللي انت عايز تعمله لو انت هتشتغل بالطريقه دي. آه، طيب لو انا مثلا بالطريقه التانية برضو، عشان في ناس ادي علمت على البريك بوينت اهو. كلمه بريك بوينت ظاهره عندي من تحت. برفش المزرعه، بلاقي عندي البريك بوينت اشتغل معايا عادي جدا زي ما احنا شايفين. البريك بوينت طلع اهو. بعد كده بتخش مثلا انت عايز تخش على تالت واحدة من تحت. بعد ما تخش تالت واحدة من تحت هتخش على تالت واحدة من فوق، زي الشرح اللي انا شرحه لك. وبعد كده تخش على ام اف، تخش على الداتا، بتلاقي ام اي بي. بتلاقي مثلا انت عايز تزود دنانير وهمية، عايز تزود اي حاجة، عايز تلعب في اي حاجة، بتلاقيها هنا زي الشروحات اللي انا عاملها كلها. علشان الناس بتقول لك انا مش عارف ما بيظهرليش السهم الاحمر ده، او ما بيظهرليش الام اي بي، الام اف بي، الاي ام اف والكلام ده. فده شرح للناس اللي بيظهرلوش الكلام ده. الطريقه ديت اللي انت علمت على البريك بوينت دي في الاول خالص، علمت علامه صح. دي ما بنعملهاش غير لما نيجي ننزل نسخه بس. كل مره واحده بس. وبعد كده بتشتغل عادي. عرفنا احنا بنفصل البريك بوينت من هنا ونشغله من هنا. كده خلاص. طبعا اتاكد. لو ما انا في ناس تيجي تقول لك مثلا انا مزرعتي بتقعد تحمل ما بتفتحش. آه، بريك بوينت معناه ان انت تكون فاصل اللعبه عن فاصل النت عن اللعبه. فانت لازم تتاكد ان انت فاصل البريك بوينت من هنا، مفيش كلمه بريك بوينت تحت. عشان الناس بتقول لك اللعبه بتقعد تحمل ما بتفتحش، لازم تتاكد ان انت شايل البريك بوينت. ده اول حاجه. تاني حاجه، لو انت ضارب قوس قزح بقى، لما ايام زمان، ايام ما كانت الثغرات شغاله، لو انت كنت ضارب قوس قزح فالمزرعه بتقعد تحمل برضه ما بتفتحش. فانت عندك ان شاء الله شرح في الصفحه لطريقه حل مشكله قوس قزح. لكن انت برضه اتاكد ان انت مش معلم على البريك بوينت. كده انا خلصت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.